دابا غادي نقترح عليكم يعني دخلوا معايا نتولعوا واحد التوليعه، منها تشوفوا اللوفت ديالي، منها تشوفوا ربما الحميمات ولا نماذج من الحميمات، وربما عاد نقبط لكم ان شاء الله حميمات ديال لاباج نتولعوا بهم باذن الله. اللوفت كما كتشوفوا يعني مصمم ماشي عشوائيا، فهو مصمم اكسترا بهذه الطريقه، عالي المستوى ديال التهويه ديال اللوفت بطريقه احترافيه باش ما يمرضش الحمام. ولله الحمد ما كتمرض حتى شي حمامه في اللوفت، ما كتمرضش. العين، الدمعه، التنفس، هذه الحمد لله ما كايناش. الكوكسيديا اخر مره يمكن عقلت على راسي عطيت شي حاجه الكوكسيديا من 2013، يعني عارف نقولوا ديال كيبقى كتعامل مع الحميمات على حسب السباقات، شويه ديال التريكو، شويه ديال التنفس خفيف، وغالبا ما كندوز الامور يعني طبيعيه جدا. انا كنت شرحتها في بزاف ديال الفيديوهات. دابا ان شاء الله باذن الله غادي نتولعوا في الشجينه. كاين الاخوه اللي راهم فايتين شايفينها، ولكن مره اخرى نتولعوا في الشجينه كيفاش دايره التقسيم ديال الشجينات الحميمات. كما كتشوفوا الشجينه هذه الشجينه ديال اللعب فيها 4 ديال المترو، كتكون 4 المترو على جوج، كتكون من 24 كازيه. الكازيات تبارك الله في نيفو عالي كيساعدوا الانسان لا من ناحيه ديال التنقيه لا من ناحيه ديال حتى لو سيستيم ديال التهويه ديال لي كازي، فهو مصوب بطريقه اخرى. ربما ها انت كتشوف ديما البزق خصو يكون يابس، التهويه خصها تكون في الكازيه، بعدا المسافه خصها تكون ما بين هذه باش يدخل الريح، باش ديما كتبقى واحد، واخا تكون الحمامه حضانه ولا جالسه ما تخنقش يعني بالغبار وكذا، يعني مصممين بواحد الطريقه اللي هي مزيانه. المساحه ديال هاد لي بلاكيت ديال السخونيه ولا كنت تكلمت عليهم، فهما ماشي ديال السخونيه، فهما اللي كيريغليو يعني الامور ديال الرطوبه، واللي كنقدر نتحكم في الرطوبه، اللي كنقدر نتحكم بهاد لي بالحراره، كنتحكم في الرطوبه. انا عندي الرطوبه مثلا العام كامل ما كتفوتش 60. العام كامل عندي 60، واخا تكون الرطوبه برا حتى 95، درجه الحراره 15. فكل ما طاحت درجه الحراره وطلعت الرطوبه فهي كديماري اوتوماتيك. في الوقت اللي كترجع الحراره كتطلع والرطوبه عاوتاني كترجع ل 60، فهي فهادي كنت شرحتها للاخوان. كتخلي الحمام في واحد الصحه جيده ولله الحمد، في صحه جيده جدا ولله الحمد. هذه الشجينه ديال اللعب من بعد انتهاء الموسم جبنا النتيوات عاوتاني دازوا عند الذكوره، خليناهم يفرحوا يديروا وليدات، راهم جالسين مع وليداتهم. كاينه هنا الفوليير اللي هي ضروريه جدا. الفوليير الحمام تيقيل فيها ولا العام كامل تيخرج كما بغات يكون. في الحالات القصوى ولا في الحالات الخايبه مثلا فاش كيكون الريح وتتكون يعني الرطوبه عاليه، فاني كنسد هذا الباب هذه، ولكن في نفس الوقت كنحلها بهذه الطريقه هذه باش كيتكاثر الريح يضرب هنا، كتبقى هذه يعني الطاقه اللي كيخرجوا منها كتبقى بهذه الطريقه، كتعطيني بواحد التهويه اللي هي مزيانه. الفوق ديال السجنه فهو النص ديالها يعني تقريبا من هنا لهنا فهو محلول، كيتلاح الهواء كيتلاح لبرا، كيدخل الهواء من هاد الجوج كيتلاح لبرا. كاين هاد السيستيم التحتاني كيدخل حتى هو الهواء، هاد الطاقه هذه اللي كتدخل حتى هي الهواء. كيتلاح الهواء لبرا. في الحالات القصوى فاش تكون الحراره فتفوت 30 وتتحس باللي الغبره كاينه وباللي الجفاف كاين، فاني كنقدر نخدم لي سيستيم ديال سميتو ديال التهويه. كاينين دي سيستيم ديال التهويه اللي كبار اللي عندهم دي موتور كبار صراحه، يعني كيجبدوا جوج ديال لي موتور، واحد على اليمين وواحد على اليسار، فكيقدروا يعني بسرعه كبيره كيقدروا يمتصوا الهواء. فهنا كندير له واحد السيستيم انك كتخدم ساعه ترتاح نص ساعه، تخدم ساعه ترتاح نص ساعه، كنتهنى من الغبار وفي نفس الوقت ما كتبقاش السخونيه. هنا كيتجدد الهواء، كتحس بالبروديه. برا كاينه 34، هنا كتقدر تلقى مثلا واحد 25 ولا 26. السيستيم اللي بازيت عليه يعني باش الحمام يبقى في صحه جيده. نقدر نقول انني كان انفيستي بزاف في الماتيريال ديال الحمام. كل حاجه خاصها تسهل عليا العمل باش انا نلقى يعني المتعه ديالي في ممارسه الهوايه، ماشي ندخل كل شيء صعيب عليا وكل شيء كذا وكل شيء كذا. عاد كتجي يعني الاستثمار في الحمام. عاد انا كنقول اهم حاجه نستثمروا في الماتيريال هو الاول، عاد نستثمروا مثلا في الحمام نقدر نقول راه موجود، ولكن الماتيريال وباش ما يمرضلكش الحمام هو اللي اساس. نقدر مثلا نشوفوا شي ذكير راه جالس ناشط مع الوليدات ديالو، جا من السباق ديال باو، هذا جا من السباق ديال باو، اسبوع من موراه مشى 450 كيلومتر. جا نهار السبت والسبت اللي موراه مشى 450 كيلومتر كتدريب. كان كيتحضر للسباق البرصالون، في التالي قلت له ما غاديش تمشي للبرصالون، غتبقى هنا. من الحمامات اللي عارف عندهم دي كاركتير تبارك الله في مستوى عالي جدا. حميمات اللي ممتازين.
حمام ديال البير مارتين، الاخ ديالو، الاخوان ديالو تبارك الله دايرين نتائج كبيره جدا. عنده نيفو ناسيونال، نيفو انترناسيونال. حمامه دو كاركتير، اهم شيء حمامه دو كاركتير، كتعرفها كتصيفطو كتكون مرتاح لانه ما غيجيش، الا ما جاش راه ما بقاش عايش. انا هكا عندي، هادو هما الحمامات اللي كنقلب عليهم. ما تقلقش، ما تقلقش. كاينين حميمات اللي مثلا في مستوى تبارك الله كبير. مثلا هذه اوريجينال رودز، هذه بنت ميس وانداي، كيعرف لها هو ميس وانداي. شنو هي ميس وانداي؟ برشلونه في نهارها. الخاله ديالها خالتها ديالها برشلونه في نهارها، يعني الام برشلونه في نهارها والبنت برشلونه في نهارها. هذه البنت المباشره مثلا ديالهم تبارك الله. كاينين حميمات اللي كنقول انا راهم في مستوى تبارك الله كبير، ما شاء الله، وكيبينوا من خلال الوليدات ديالهم. ما تقلقش. مثلا هاد الذكر اللي عنده كاركتير كبيره، هذا اللي هتجيه كاركتير كبيره بزاف. تنذكر هو الثاني اللي جا من سباق انترناسيونال برو مثلا، نزل عندي انا هو الثاني، كان عنده ترتيب مزيان في نيفو ناسيونال، في نيفو ريجيونال تبارك الله. حمامات دو كاركتير تبارك الله عليهم. كان بازي من خلال هاد السجنه هذه. عندي الذكوره تبارك الله كيلعبوا في واحد نيفو عالي. وقليل، ماشي نقولش قليل، ولكن نادرا ما تتلقى الذكوره تيلعبوا مزيان في المسافه. في غالب الاحيان تيكونوا النتاوي هما اللي كيلعبوا في المسافه، ولكن عندي الذكوره كيلعبوا مزيان في المسافه، سنتاوي كيلعبوا. ولكن الا كانت عندك الذكوره كيلعبوا مزيان في المسافه، عرف عندهم واحد الارتباط باللوفت، عندهم واحد الموتيفاسيون عاليه، وعرف باللي راه كاينه حتى واحد عندك واحد لا كاركتير في الدار مثلا. انت يا ولدي والله يحفظك. يا اسكت بابا، اسكت وليدي، اسكت. دابا مثلا ذكر اوريجينال روز تبارك الله. الاب الام ديالو لاعبين مزيان عند اخوان روز، ومازالين كيستمروا، راه مشاو لبرشلونه، مشاو الاب والام ديالو مباشرين. حمامه دو كاركتير مثلا في واحد السباق ديال فيرتسون 500 كيلومتر، غادي نقول لك سباق بمعنى الكلمه، نقدر نقول عليه كارثي. الموفيتا يعني وليد العام تبارك الله، من الحمامات اللي تحطوا للواله في واحد الاجواء ما عندي ما نقول لك. كيعطيوك اشارات، احنا كاينين معاك، راه حنا حمامات اللي راه ماشي صدفه تاع مثلا. هادو سميتهم انا الدوزيام الفريق الثاني. انا سميتهم الفريق الثاني، زعما راني زعما لاعب حمام، حيت الوعارات واللي كانوا كيبوانتيو عندي راهم في لاباز، ديتهم لاباز خوتهم. مي صراحه كنت ظالمهم هذا العام، كنقول الفريق الثاني وراه ماشي الفريق الثاني، وراه الفريق الاول. يعني ما شاء الله عليهم، حميمات اللي تبارك الله في مستوى كبير. هذا هو اللي كاين. يعني انا في المسافه كنعتبر راسي واحد، ما كنقولش انا بطل ولا لا في المسافه ولا في الوانداي. من خلال كاع حتى الاخوان اللي تنقدم مثلا في الفيديوهات، ما عمري كنقبل هاد الكلمات بطل ولا كنعرف، ولا يمكن كنقبل على راسي واحد الكلمه اللي شي شويه تنقول انا واحد التلميذ مجتهد. كنقصد جالس في القسم في الطبله الاولى، كنسول بزاف، كنجاوب بزاف بحال هكا. يمكن وكل ما كنتي واحد التلميذ مجتهد كل ما كتعلم اكثر، كل ما كتستافد اكثر. وكنحاولوا نقلوا هذيك التجربه. وشحال من تلميذ كيكون مجتهد وكيكون كيعاون، وتيكون حتى كيتجادل مع الاستاذ، وتيكون يعني انا هذه كنقبلها على راسي. ما كلمه بطل وكلمه واعر ولا استاذ، فانا ماشي ما واعر ما استاذ ما بطل. كنقدر انا ندير اخطاء، تنقدر انا نتعلم، هذا فيما كيتعلق بالحميمات ديال اللعب تبارك الله. راه فيهم شي حميمات اللي راهم حضانين خليتهم يفرحوا بوليدات ديالهم. هادو وليدات ما غاديش نلعب بهم، هادو وليدات اللي راغبين الاصدقاء باغيين يتولعوا، حيت الحميمات ديال اللعب ديال لي جون وديال 2021 راهم طايرين، راهم وصلوا ل 100 كيلومتر. فاللي ما لعبش عندنا سباق لي جون ما كيبقاش عندي في الشجنه صراحه. هذا هو اللي كاين، خصو ضروري يلعب السباق لي جون. نقدر هذه الشجنه ديال اللعب اللي خاصه بالذكوره، التقسيمات ديال الشجينه ديالي مثلا كنجيو كنلقاو شجينه مثلا هنايا ديال غادي تمشي عاد، ما تخافيش. نقدر مثلا نقول التقسيمات ديال الشجينه ديال اللعب، اللي الشجنه ديال 8 المترو مقسومه على 4 كلها ديال الذكوره. هادو مقسومين جوج تيكونوا هنايا مثلا الفراخ الشنابر ما كنفوتش بزاف ديال الوليدات، 30 وليد 34 وليد في السنه. والاخرى كتكون ديال النتاوي، تيكونوا النتاوي حتى هما جالسين في
تيكونوا جالسين وبعاد على الذكوره نتاوي، يعني الذكوره ما نقربش جنا لاصقه نتاوي مع الذكوره، كيكونوا بعاد نتاوي واخدين الراحه ديالهم في الوقيته ديال اللعب هنا، كيطيروا باريحيه. ما كنكثرش فيها هاد النتاوي، كتشوف ما تتفوتش 20 نتوه. عندهم الفوليير ديالهم، عندهم السبوتنيك ديالهم، تيقيلوا في راحه تامه. يمكن الفوليير مطلع شويه سد هاد القنت وسد هاد القنت عن طريق باش ما يدوز الكوروندير بزاف، وحتى نتاوي بقاو شويه منعزلين ما يشوفوش الذكوره كاع حتى في الفوليير الاخرى، وكتبقى الامور يعني غاديه مزيان الحمد لله. في الوقيته اللي كنسالي اللعب مثلا، فكنقدر هاد جوج جانب جوج نستعملهم للزغاليل، فالزغاليل كيتمرحوا، وكنقدر مثلا نولد واحد 20 اخرى نزيدها هنا. فمثلا دابا حاليا فجيتو عندي كتلقى مثلا الزغاليل كاين عندي تقريبا 49 زغلول، ولكن في جوج جاني 49 كيتقسموا 24 على 24 في 4 متر، يعني جوج على جوج على جوج. كيبقى حتى الزغلول عاوتاني باري الحمد لله، ما كتحتاجش معاه الدواء بزاف، ما كتحتاج معاه حتى حاجه. هادو لي موتور مثلا اللي حتى هما كنحتاجهم فاش كطلع الحراره كنخدمهم. تهويه ممتازه بزاف، هاد الشجنه عندي نقولوا تهويه غزاله بزاف فيها، رائعه. واخا كيكون الريح واخا كيكون الكوروندير ما كي في الحالات القصوى كنسد الباب مثلا، كنسد الباب، ولكن ديما كتكيبا مثلا باش يبقى ديما داخل كميه د الاكسجين كبيره في الحالات الصعيبه. مي في الحالات العاديه وتتكون الحراره عاديه فانا كنحلها مثلا في الوقيته د البرد اللي كتكون البرد بزاف وما كيكونش الريح، فماشي مشكل كتبقى محلوله والحمام يقيل هنا، واخا يكون ناقص تحت الصفر ما كتاثرش عليه. الوقيته الخايبه عندنا بزاف هي في الوقيته ما بين شهر 2 وشهر 5، الرطوبه، التقلبات الجويه، الشتاء بلا ما تعلمك، الريح بلا ما يعلمك. هادو هما اللي كنعانيو منهم بزاف، وداكشي باش كيف تشجنا على ان ما تعانيش من هذا المناخ، يبقى الحمام هنا لا فورم الحمام تبقى ما يمرضش. داكشي باش خدمت نقولوا شويه ديال الماتيريال، خدم شويه ديال الالات اللي تعاونني في هذه الامور هذه. الكاليبوتي لتحت كيتهز مره في الشهر، ما كيتهزش شي ديما، مره في الشهر. مره في الشهر كنهز الكاليبوتي، وانت كتعرفوا هذا الكاليبوتي راه خفيف كيتهز، كتنيطوايي كلشي كذا. النيطواياج كندير مره في النهار، مره جوج مرات ولا جوج مرات في الاسبوع على حسب الظروف. ولكن اهم شيء ان الحمام ما تيقيش البزق ديالو، ما كياكلش البزق ديالو، كيبقى في صحه جيده. عندي الشرابات اللي هي الماء اللي تيتبدل بعد المرات جوج مرات في النهار، صراحه. الماء ما كنعطيش فيه بزاف ديال لي برودوي، اغلب الحانات مثلا الماء كنعتمد على انه يكون فيه شويه ديال الحموضه باش الفطريات ما ترباش على الحمام، اللي منها مثلا سميتو يعني بحال التريكو مثلا، بحال لي شامبينيون، هذه ما كتيفيتيها وكيبقى الحمام ديما مزيان. هذه هي الشجينه المتواضعه ديال محمد القيرواني، ولكن كنظن انها قاضيه الغرض، مهما ما تيمرضش فيها الحمام راه قاضيه الغرض. هذه هي اللي نقدر نقول. كاينين تبارك الله ابطال اللي عندهم مستوى عالي وعندهم امكانيات تبارك الله، الله يزيدهم، ولكن الحمد لله على قد الحال حنا الحمد لله غاديين. اهم شيء صحه الحمام والمستوى الحمام يكون، نيفو الحمام يكون مجهد، اهم شيء انا كنقولها. يعني السجنه تكون صحيه والحمام يكون في المستوى، فضروري ما تحقق النتائج، سواء بحمام قليل او كثير ضروري ما تحقق النتائج، ضروري. كتبقى غير فقط تسنى النوبه ديالك هذا هو اللي كاين، تسنى النوبه ديالك. يمكن كاينه واحد المساله اللي بغيت زعما اشاره خفيفه ولا شي حاجه بحال هكا. كاينين بعض الاصدقاء اللي عيبوا كاع عليا، قال لك واخا المان وكذا وكذا، هي هذه المساله كما كتشوف الماكله كطيح هنا كطيح برا كطيح. كاينين بعض المواليع ولا الالمان ما كيفضلش يدير الكاليبوتي، كيدير هنا واحد الخشبه باش الا طيحوا الماكله يرجعوا ياكلوها. انا ضد ديك الفكره، ربما كنخسر فلوس كتضيع لي فلوس مثلا كطيح هنايا. انا ما كنفضل على ان الحمام ما يرجعش ياكل الماكله ديالو مخلطه مع البزق ومع الزق، ولو ما يكونش الزق يكون غير الغبار اللي راه ديجا طايحه تما ويرجع ياكلها، من مسببات الامراض. انا داير بهذه الطريقه، ربما لان الحمام بطبيعه الحال تيبدا يختار ولا تيبدا يلوح، فاني كنحاول ناخذ واحد الميثود على انني نعطي للحمام واحد الماكله قليله بزاف وياكل مثلا 3-4 المرات في نفس الوجبه، على انني نلوح له الكميه الكامله. الا كان غياكل مثلا 20 غرام فنحاول نلوح له غير 6 غرام حتى يكملها كامله، وعاد نزيد له شويه في الوقت اللي كيبدا يشبع. خصني نجمع الماكله، الا لحقت له الكميه كامله كيبدا يختار، كيبدا يضرب، تيبدا يلوح، تيبدا يطيح. ورغم ذلك فانني كان معليش واخا تضيع شويه د الماكله معليش، اهم شيء كتبقى الصحه ديال الحمام. هذا هو اللي نقدر نقول لكم. عام من الذكوره اللي عزاز عليا حتى هما هذا واحد.
مذكوره مثلا اللي عزاز عليا الحمر عزاز عليا بزاف، ولكن كيكونوا هما الاولى عرضه للطير، كيتضربوا. من الحمامات اللي تبارك الله كان بوانتور هذا العام، ولد العام تا هو اوريجينال رودز تبارك الله ما شاء الله ممتاز بزاف. وكنتمنى انه ما يديهش الطير شي نهار ولا شي حاجه بحال هكا. عزيز عليا من الحمامات اللي مقاتل كيبوانتي، عنده غير على الكازيه ديالو، اللي عنده كاركتير، اللي حمامات اللي مزيانين ما شاء الله عليهم. هذا هو يعني المختصر ديال لفت محمد القيرواني، هذا هو اللي نقدر يعني نزيد. تبارك الله عليكم.